أحد أشهر القادة الفاتحين في التاريخ الإسلامي، كان له الفضل في دخول الإسلام إلى أوروبا من خلال فتح شبه الجزيرة الإيبيرية، وذلك في عصر الدولة الأموية. وقد استمرت راية الإسلام عالية خفاقة على تلك البقعة الهامة من أراضي أوروبا قرابة 8 قرون قبل أن تسقط في أيدي الإسبان. إنه القائد الفذ طارق بن زياد الذي استطاع تحقيق إنجاز رائع للأمة الإسلامية، لكن رغم ذلك فإنه لم يتلقى جزاء صانعه هذا، بل يقال أنه توفي فقيرا معدما. فكيف وصلت به الأمور إلى هذا الحد؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنعرض لكم سيرة القائد طارق بن زياد منذ مولده مرورا بفتحه للأندلس وانتهاء بوفاته. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ولد طارق بن زياد على أرجح الآراء عام 50 للهجرة في منطقة تقع بولاية وهران الجزائرية، وقد اختلفت آراء المؤرخين حول أصوله، فقيل إنه ينتمي إلى إحدى قبائل البربر التي عاشت في الجزائر أو تونس، وهو الرأي الراجح. وهناك من يقول بأنه ينتسب إلى الفرس من همدان، وهناك رأي ثالث يرى بأنه عربي من حضرموت باليمن. في كتاب طارق بن زياد فاتح الأندلس للكاتب حسين شعيب، فإن طارق بن زياد ينتمي إلى قبيلة الصدفة التي تقطن جبال المغرب. وإلى جانب هذا الاختلاف في أصول طارق بن زياد، فقد اختلف المؤرخون أيضا حول إسلامه، فقيل إنه ولد بعد الفتح الإسلامي الذي قاده عقبة بن نافع في بلاد المغرب، وبالتالي فقد نشأ طارق بن زياد مسلما في ظل تربية إسلامية، حيث تعلم حفظ كتاب الله وعلوم القرآن والفقه والحديث، غير أن آخرين يرون أنه كان وثنيا، وقد أسلم على يد القائد الشهير موسى بن نصير حاكم بلاد المغرب برفقة باقي أفراد قبيلته. ويتفق المؤرخون على أن طارق بن زياد كان مولا لموسى بن نصير الذي قربه إليه، وكان يثق به كثيرا ويأتمنه حتى صار من أشهر رجالاته. والواقع أن طارق بن زياد كان يستحق تلك المكانة، فإلى جانب أنه كان إنسانا لطيفا ومتواضعا ومحبوبا من قبل كل من يعرفه، فقد كان فارسا مغوارا وقائدا محنكا، الأمر الذي جعل موسى يسند إليه بعض المهمات الإدارية في برقة وتلمسان. وظل طارق بن زياد يترقى في المناصب حتى تولى أمر قرطاج بإفريقيا عام 87 للهجرة، ثم انتهى الأمر بتوليه قيادة أحد الجيوش الإسلامية تحت إمرة موسى بن نصير، رغم أنه لا يزال شابا، لتبدأ بذلك مرحلة جديدة في حياة طارق بن زياد، مرحلة ستضعه في مصاف القادة العظماء في التاريخ الإسلامي. في الوقت الذي كانت تعيش فيه دولة الإسلام أزهى عصورها في ظل الخلافة الأموية، كانت الأوضاع في شبه الجزيرة الإيبيرية التي كانت تشمل دولتي إسبانيا والبرتغال على النقيض تماما. فقد قاد أحد رجال الجيش وهو يدعى لوذريق انقلابا على السلطة، وقام بعزل الملك غيتشا ليصعد إلى العرش، لتسوء في عهده الأوضاع الداخلية للبلاد، إلى جانب اتباعه سياسة ظالمة أدت إلى اشتعال نيران الغضب والثورات ضده. ثم كانت الفرصة الذهبية التي جعلت المسلمين يفكرون جديا في فتح شبه الجزيرة الإيبيرية، فقد لجأ أتباع الملك المخلوع وأفراد أسرته إلى المسلمين لاستعادة ملكهم، ذلك أن يوليان حاكم سبته والذي كان أحد أنصار الملك السابق غيتشا اتجه إلى طارق بن زياد الذي أصبح وليا على مدينة طنجة وقائدا للقوات الإسلامية المعسكرة هناك، وعرض عليه مساعدته في فتح شبه الجزيرة الإيبيرية. ولم يكن لطارق بن زياد أن يبت في هذا الأمر الخطير بمفرده، فعرض الأمر على قائده موسى بن نصير الذي قام بدوره برفع الأمر إلى الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك الذي وافق بعد التردد. ولم يمض الكثير من الوقت حتى كان طارق بن زياد يعبر بقواته إلى البحر ليصل إلى شبه الجزيرة الإيبيرية، ونزل بقواته عند جبل كالبي والذي أطلق عليه فيما بعد جبل طارق، ومن ثم دارت معارك حامية الوطيس بين جيش طارق بن زياد وجيش لوذريق.
لينتهي الأمر بمقتل لوذريق في معركة وادي لكه وفتح شبه الجزيرة الإيبيرية عام 92 للهجرة بقيادة طارق بن زياد، قبل أن يلحق به موسى بن نصير ليستكمل القائدان فتح بلاد الأندلس. وبفتحه لشبه الجزيرة الإيبيرية أو الأندلس حقق طارق إنجازاً عسكرياً مذهلاً، إذ تغير على إثرها تاريخ المنطقة في شمال إفريقيا وفي غرب أوروبا، بل وتاريخ أوروبا بأكمله، ذلك أن هذا الفتح تم بجيش قليل لا يتجاوز 12,000 مقاتل، في حين كان جيش لوذريق قوامه 100,000 مقاتل كما تذكر بعض المصادر. إلا أن جيش طارق بن زياد تمكن من فتح شبه الجزيرة الإيبيرية حتى وصل إلى شمال إسبانيا حيث جبال ألبيرنا. كما كان فتح الأندلس بداية لسلسلة من المحاولات الأخرى لنشر الإسلام في أوروبا، والتي انطلقت من بلاد الأندلس التي ظلت تدين بالإسلام طوال 8 قرون تقريبا، قبل أن تغرب عليها شمس الإسلام وتعود إلى سابق عهدها، فاندثرت دولة الأندلس الإسلامية لتعود الدولة الإسبانية المسيحية، وذلك في 2 يناير من عام 1492. زعمت بعض المصادر أن موسى بن نصير لما جاءه خبر الزحف الكاسح الذي يقوم به جيش طارق بن زياد، كتب هذا الأخير يأمره بأن يتوقف حيث هو، ثم لحق به حتى يقود بنفسه بقية الفتوحات وتكتب باسمه بدلاً من قائد جيشه. لكن طارق بن زياد الذي كان يدير المعارك في الميدان اعتبر أن توقفه عن الزحف سيمنح أعداءه الفرصة لالتقاط أنفاسهم وترتيب صفوفهم، بما يشكل خطراً على جيشه وعلى المواضع التي فتحها، لذلك وصل فتوحاته عاصياً أمر قائده. ويقول البعض أن موسى بن نصير عندما التقى بجيش طارق بن زياد وبخه بشدة، بل وضربه بالسياط متهما إياه بالتمرد والاستيلاء على الغنائم، وقام بسجنه بناء على تلك الاتهامات. لكن طارق بن زياد تمكن وهو في سجنه من الاتصال بالخليفة الوليد بن عبد الملك ليشرح له وضعه، الأمر الذي عجل بإطلاق سراحه بأوامر صارمة من الخليفة، قبل أن يعود طارق بن زياد لمصاحبة موسى بن نصير في استكمال مسيرة الفتح نحو أقاليم أرغونا وقشتالة وكتالونيا، ولم يتوقف حتى بلغ جبل ألبيرنا التي تعتبر حدوداً طبيعية بين إسبانيا وفرنسا، كما ورد في مقال طارق بن زياد نبش في لغز المصير المجهول لفاتح الأندلس. لكن رواية أخرى تنفي هذا الادعاء السابق، وتقول بأن العلاقة بين طارق بن زياد وموسى بن نصير كانت جيدة، وأن سبب الخلاف بينهما ليس حسدا وغيرة من أن ينسب إليه وحده فتح بلاد الأندلس كما يزعم البعض، فحسنات طارق بن زياد تعد في ميزان موسى بن نصير باعتباره أحد عماله، وإنما كان سبب الخلاف أن طارق بن زياد قد تغلغل تغلغلا عميقا في بلاد الأندلس بشكل لا يتناسب مع ما تحت يده من قوات في الأندلس. هذا ما دفع طارقا إلى طلب العون من موسى بن نصير الذي ركب البحر بقواته ليلحق بطارق لاستكمال الفتح، فقد أراد مساعدته في فتح الأندلس وليس أخذ النصر والشرف منه. إذن كل ما في الأمر أنه اختلاف بسيط في وجهات النظر، فموسى بن نصير كان قائدا فذا يتمتع بنظرة ثاقبة وبعد نظر كبير، ومن منطلق ذلك كانت رؤيته تستند إلى الحفاظ على الجيش الإسلامي من الهزيمة والتهلكة، فقد اخترق جيش طارق بن زياد أراضي شبه الجزيرة الإيبيرية في اتجاه العاصمة دون أن ينتبه إلى أمر خطير، وهو أن الكثير من المدن في ظهره لم تفتح بعد، وبالتالي فهي تشكل خطرا كبيرا عليه. كما ذكر السرجاني في كتابه فتح الأندلس، والذي حدث أنه عندما التقى موسى بطارق عاتبه على مخالفته لرأيه ومخاطرته بقواته، فاعتذر طارق واستلطفه حتى رضي عنه موسى، ثم أكمل موسى وطارق جهادهما حتى تم فتح بلاد الأندلس. يذكر المقري في كتابه نفح الطيب أن موسى بن نصير لما وصلته أخبار الانتصارات التي حققها طارق بن زياد ولحق به، فلما التقيا قال موسى لطارق: يا طارق، إنه لن يجازيك الوليد بن عبد الملك على بلائك بأكثر من أن يمنحك الأندلس، فاستبحه هنيئا مريئا. فقال له طارق: أيها الأمير، والله لا أرجع عن قصدي هذا ما لم أنتهي إلى البحر المحيط أخوض فيه بفرس من ناحية شمال شبه جزيرة الأندلس،
فكلام موسى بن نصير يدل على أنه تنازل عن الأندلس لطارق قبل حتى أن يبت الخليفة في هذا الأمر، وهو ما يتناقض تماما مع الادعاء السابق. من المؤسف حقا أن طارق بن زياد لم ينل التكريم الكافي أو التقدير على ما حققه من إنجازات في فتح بلاد الأندلس، إذ يدعي البعض أن عودة موسى بن نصير مع قائده طارق بن زياد إلى عاصمة الخلافة الأموية قد صادفت وفاة الخليفة الوليد بن عبد الملك الذي خلفه أخوه سليمان، فطلب من موسى بن نصير تأخير وصوله إلى العاصمة إلى حين ما بعد وفاة الوليد كي يستأثر بالغنائم وينسب فضل فتح الأندلس لنفسه، لكن قائد الفتح لم يستجيب لطلبه، الأمر الذي جعلهما يتعرضان لغضب سليمان الذي عزل موسى بن نصير وقتل ابنه عبد العزيز الذي كان أحد المشاركين في فتح الأندلس، بل وكان له الفضل في فتح كل غرب الأندلس التي تعرف حاليا بدولة البرتغال. أما طارق بن زياد فقد انتهت مسيرته القصيرة ذات الإنجازات الحافلة، إذ ترك إمارته بعد أوامر الخليفة الأموي وذهب إلى دمشق، وهناك انقطعت أخباره حيث تضاربت الآراء بشأنه ما بين قتله ونفيه وبين القول بأنه تحول إلى رجل فقير وتائه في دروب الشام، حتى وافته المنية عام 101 للهجرة بحسب المصدر الثاني. غير أن مصدرا آخر نفى تلك الادعاءات السابقة، إذ يؤكد أنه قد حدثت بالفعل خلافات بين موسى بن نصير وسليمان بن عبد الملك، إلا أنهما اصطلحا بعد ذلك، حتى إن سليمان قد اصطحب موسى معه إلى الحج. أما عن طارق بن زياد فقد فضل أن يعيش حياته بعيدا عن الأضواء، فغادر ولايته لتنقطع أخباره بعد ذلك. رغم وفاة طارق بن زياد منذ قرون ورغم ضياع الأندلس، إلا أن ذكر القائد العظيم لا زالت حاضرة وبقوة حتى يومنا هذا، فهناك دولة تسمى جبل طارق، وهي دولة ذات حكم ذاتي تابعة للسيادة البريطانية، وهي عبارة عن جبل صخري صغير المساحة وتقع في البحر المتوسط جنوب غرب إسبانيا، ويقطن فيها ما يقارب من 30,000 نسمة، معظمهم من أصول إيطالية وإسبانية ومالطية وبرتغالية. بالإضافة إلى ذلك فإن إحدى عملات تلك الدولة تحمل صورة ذلك القائد العظيم، رغم أن معظم سكانها من المسيحيين، لكن السبب في ذلك يرجع إلى أن اسم طارق بن زياد جزء من اسم الدولة نفسها، ولكون هذا القائد العظيم جزءا من تاريخ دولة جبل طارق. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.